في المسبح. المسبح. كويس جبت لهم الفطور. يا سلام الله يا سلام. والحين خلصت لكم المسبح يا عيال. يلا يا نايف عبه. اي بعبيه بس يا عيال قبل لا نسبح ونعبيه لازم نفطر. طيب لازم. طيب الحين بناكل فطور. نفطر وين؟ فوق؟ لا نفطر هنا وبعدين نسبح، نروح نبدل ملابسنا. يدك الجوال. اهلا. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. مندوب توصيل. الله بالله عطنا نبي فطور. ابشر. بالله عطنا 2 شكشوكه و2 كبده. 2 شكشوكه و2 كبده. 2 الكبده حاشي ولا شو اسمه غنم؟ لا غنم عادي. طيب يلا. اوكي. خبي ذا. هلا. الو اسمع ما قلت لي التوصيل بكم؟ ايه التوصيل ترى غالي ب 20 ريال. طيب يلا ما يلا. على بال ما يجي الطلب يا عيال الحين بجيب اللي ونعبيه خلاص؟ خلوكم هنا انا بجيب اللي وانتم عبوه. يلا الحين نعبي المسبح. خلوه شكله مطول يا عيال. نروح فوق نلبس على بال ما يعبي. يلا مشينا. توصيل طلبات. توصيل. كل هذا البيت. وش ذا المسبح؟ المسبح. كويس جبت لهم الفطور. يا سلام الله يا سلام والله الصرخة مسبح بلوشي. هذا وش يبي؟ هذا مين؟ بروح اكل نايف. ايش فيك يا عبودي؟ نايف والله واحد يسبح تحت بدادي ما ادري وين. انت متاكد ما تعرفه يا عبودي؟ ايه ما اعرفه. متاكد؟ امشي. هذا صوت مين؟ نايف هذا. ها؟ من انت؟ انا حق المندوب الفطور. انا جبت لكم الفطور. ها؟ يا سلام يا سلام، من سمح لك انت؟ قم قم امشي. دقيقة بعطيك حاجة. وش الحاجة؟ فيها الناس زعلانة. يا سلام الحين نقدر نسبح على راحتنا. ايه احلى دولاب. يلا يا نواف يلا، والله متحمس لها. علامك دولاب وينها؟ لا هذا قم قم عبد الله، شل. سلام. ما راح يدري عنها احد. يا رب. اهلا نواف. هلا هلا نيني، هلا هلا نيني. نواف مين جاي؟ جاي من البقاء، لا جاي من الدوام، جاي من الدوام. ها وش اللي ورا يدك؟ لا لا ما في شيء يا نيني، ما في شيء، ما في شيء، ما في شيء. طيب طيب. راحت. لا من شاف ولا من دري. خبيت اوريك. بروح انادي عبد الله عشان ناكل الدونات. Yes اخذت الدونات. عبد الله جبت لك احلى دونات ممكن تذوقها في حياتك. يلا يلا وينها وينها؟ هنا هنا اصبر، تعال تعال. لك احلى دونات. يلا يا نواف يلا، والله متحمس لها. علامك. دونات وينها؟ ناخذها. قم قم عبد الله، شيل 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 شيل. خلاص خلاص وقف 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 وقف. ها من اخذها؟ طقطق علي، تنصب علي انت. والله ما اكذب عليك يا ولد، والله اللي حاطها هنا. اوه ما في الا لين، عرفتها لين، عرفتها. رجع رجع رجع. مشي مشي ندور يا شو اسمه. نيني وينك يا نيني؟ مشي مشي. وينك؟ الدونات حقي. الدونات. الله. بسم الله. ايوه طالعه. ها؟ طالعه طالعه. يما يما بندس لا يشوفوني. اها انتي طحت فيك. ابغى انام اخر مرة. شفت عبد الله انها هي؟ خلها تاكل، حرام حرام. نيني تعالي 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 بناكل انا وانت. نواف خليه يضب وجهه. انا اللي جايبه. يلا يلا. حقي يا اخي. يا اخي هذا اخوتها. ولا واو لولو شو غرامنا. تعالي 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 تعالي. اقعد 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 هنا، اقعد هنا، اقعد. وش فيها؟ لولو جبت لك حاجات حلوة. لولو جبت لك أشياء أنت تحبينها يا لولو. يلا طلع لك إياها. يلا. فشار يا سلام. ومو بس هذا، في شيء ثاني بعد. الله سلام. شوفي يا سلام. هذا حي، هذا حي. ايوه ايوه مو بعد بس شوفي يا لولو. هذا حي، يا هذا حي. ايوه ايوه. سلام. سكيت بعد يا لولو. كل هذا يا لولو لك. الله الله. طلعوه طلعوه، تراني شفته. ها وش شفت؟ ما في شيء. الا انا شايفه. يا هاي ما في شيء يا. الا شفت. لا لا ما في شيء، ما في شيء. الا شفت. وهذا الا انا باخذ. بعد ما في شيء، ما في شيء، ما في شيء. ليش؟ هذا اغراض عادية يا ابن الحلال، وش تبي انت؟ لا لا انا شفت. انقلع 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 انقلع. ها هذا الاغراض، هذا اغراضي، هذه. هذه اغراضي ماني معطيك اياها. وش فيه يا عبودي وش فيه؟ هم عندهم حلويات بس ما يعطوني. اي والله صادق، ليش ما تعطينا انا وعبودي يا خبيلين؟ اقول قوم قوم اطلع برا بس، قوم اطلع برا، يلا يلا اطلع برا، يلا اطلع برا يلا. وش نسوي؟ طلعنا من البيت طردونا. اي والليل جانا. عبودي لين ايش فيكم؟ ايش فيك؟ نواف دفن ما يعطينا اغراض. ايه حلويات. يا ليل نواف صدق هذه ثاني مرة من ثالث مرة. ما عليكم امشوا معي انا اوريكم، ما تجلسون في الليل لحالكم. تعالوا تعالوا. اركبوا اركبوا اركبوا. والله ما اخليكم، ان شاء الله انا اشتريكم الاغراض اللي تبونها. اركبوا. هذه كأنها صومة ولا بعد؟ ها مبسوطين الحين؟ ايه مرة مرة. واو لولو شوي اغراضنا. تعالوا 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 تعالوا. اقعد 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 هنا اقعد هنا اقعد. وش فيها؟ لولو تعالي. أنا بفتح هذا. يا أخي عطوها، تكفون يا عيال عطوها. يا عيال عطوها والله حرام هذه صغيرة. شكرا والله شكرا. أنت ما تاخذ، أنت سببت مشكلة للورعين. يا حال وحدة والله، وحدة يا أخي ما تبغى. ولا دخل يا أخي. وحدة تكفى ما تفهم أنت وخر. نايف عادة أعطى. أحل طيب خذ خذ. خذ عشان لين بس ترى. لا حقي. هذا ابغاه بس حبه. لا خلاص. طيب شكرا يا نين، شكرا يا نين والله مرة. رجعني. ها صدق سارة. اي لا اضحك عليكم. يلا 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 سارة يا سارة. سارة. هلا سارة. هلا بنات. وين سارة؟ وين سارة؟ ها سارة؟ سارة تعبانة. وش فيها؟ والله تعبانة، بطنها يوجعها وهي الحين بالمستشفى. جهانا خل نروح عندها بسرعة بسرعة. مع السلامة. تعال تعال. وش فيكم وش فيك؟ ودنا عند سارة بنزورها، حنا في المستشفى. سارة في المستشفى؟ ايوه تكفى خلينا نزورها. طيب اسمعوا بروح اجيب اغراض واجي. طيب يلا. طيب. يلا وين رايح؟ الله شوف ايش جبت. هذه عشان نعطيها سارة. يلا نروح عندها. يلا يلا مشينا يلا. يلا يلا مشينا. بروح معاكم بروح معاكم. يلا يلا امشي، دامك بتروح يلا. يلا امسك امسك امسكي. لا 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 خلاص. يلا عادي. انا خربت. تعال لا قدام خلاص. يلا. يا حرام. وين عبودي؟ هناك هناك. والله. يلا.